آه، المستمع أحمد من الرياض يقول: متى يبدأ وقت الإفطار؟ وأيضا ومتى يمسك الصائم عن الأكل والشرب؟ نعم. أما الإمساك عن الأكل والشرب فقد قال الله تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. فإذا تبين الفجر في الأفق، والمراد به الفجر الصادق، وهو الذي يكون مستطيرا أي ممتدا من الشمال إلى الجنوب، إذا تبين واتضح وجب الإمساك، لقوله تعالى: كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. فإذا كانت السماء صحوا وأنت ترى الأفق من الشرق ولم يتبين النهار، فلك أن تأكل حتى يتبين. وأما الغروب فقد قال الله تعالى: ثم أتموا الصيام إلى الليل. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أقبل الليل من ها هنا وأشار إلى المشرق، وأدبر النهار من ها هنا وأشار إلى المغرب، وغربت الشمس، فقد أفطر الصائم. فإذا شاهدت قرص الشمس قد غاب فقد حل لك الفطر، والأفضل المبادرة بالفطر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما يرويه عن ربه عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. هذا إذا كان الإنسان يمكنه أن يشاهد الأفق عند طلوع الفجر وغروب الشمس. أما إذا كان لا يمكنه مشاهدة ذلك كما هو الغالب في أهل المدن والقرى، فإنهم يقلدون من يثقون به من المؤذنين. فإذا أذن المؤذن وهو يقول: إنني لا أؤذن إلا إذا طلع الفجر، فليمسكوا. وإذا أذن المؤذن لصلاة المغرب وهم يثقون به، فليفطروا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى تسمعوا آذان ابن أم مكتوم فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الإمساك معلقا بسماع الآذان، وهذا في من لا يمكنه أن يشاهد الفجر بنفسه. أما من شاهد الفجر بنفسه فإنه يعتبر مشاهدته إياه، وكذلك من شاهد غروب الشمس ورآها غربت وغاب قرصها في الأفق، فله أن يفطر وإن لم يسمع أذان المؤذن.